بحكم يلاه ولدت والتربية عندي صغيرة، كنت كنعيا بزاف مع السهر د الليل والشغل د الدار. كنت محتاجه شي حد يونسني ويعاونني. واحد الصديقة قديمة كانت غابره عليا، فاش عرفتني ولدت رجعت كتبين ليا المحنة، ورجعت ديما كتجي عندي للدار وتجلس معايا في الصالون وتجيب معاها العاب البنية الصيافيه. واحد النهار كانت جالسة معايا في الصالون، عيط عليا راجلي من البيت الاخر باش نوجدوا الرضاعة للبنت. نضت وخليتها بوحدها في الصالون، ولكن قبل ما نخرج حطيت التليفون ديالي فوق الطبلة الزاج اللي في وسط البلاصة، بلا ما تنتبه انه كان محلول على المحادثة ديال الواتساب ديالي انا وراجلي، وفين كنا كنهضروا على واحد المبلغ مالي مهم يلا حطيناه في المتجر البيرو. غبرت عليها شي 5 دقائق، رجعت ملي لقيت دخلت للصالون لقيتها جالسة عادية وكتبسم، ولكن اللقطة اللي صدمتني هي فاش جيت نهز التليفون من فوق الطبلة ولمحت انعكاس الشاشة للزجاج الطبلة، وبان ليا تليفونها حتى هو محطوط حداه ومفتوح على الكاميرا. حركت تليفوني بشوية وبان ليا ان صاحبتي استغلت غيابي، هزات تليفونها وصورات المحادثة كاملة اللي فيها الاسرار د الفلوس.